يعني ابو علوش. يعني السلام عليكم. لا. ابو علوش. لا لا. شلونكم، شو اخباركم؟ والله ما اعرف شو اقول لكم. ما نعرف شو نقول لكم. اقول لكم يزيدني شرف اصور بقناه حيدوري، ما اعرف شو اقول لكم والله. ولا اخوي تاج راس الغالي، بدي اروح. تسلم جوجو شرف، تسلم يا بعد قلبي. تدلل يا روحي. تسلم سالمة روحك يا جوجو شرف. بس هذول ما يستاهلون والله جوجو. يا اخوي، مثل مصطفى الحجي، مثل نقول قندرتي بقندرتي. شرد اقول لك، يعني اذا اطقك منه على قدسك. وثاني شيء يعني وجه شمشي. لا مو شمشي، انا اقصد يعرفون شنو قصدي، بس انا ما احب الفظ هيك الفاظ. Okay. لك وني. وبالنسبة لمصطفى الحجي، ثقب علي الكرار، انت العتب مو عليك، العتب اللي ولو احنا هم شو نقول لك، على العتب على العراقيين اللي يردون عليك، ولو احنا ما نقدر، يعني طيرتنا حيل صحيح قوية، والله. Okay؟ والنعم منك. نعم. غير اللي بينا ما نقدر نسكت، okay؟ على من واحد مثلك هيجي من عار ينطوه 1000 دينار ما ادري 2000 هنا، كان يقول الله يحفظ الحشد الشعبي المقدس وما اعرف ايش صحيح. وينصر القوات الامنيه. صحيح. بس منطفر لدينا واللي هي هناك ام شو اسمه. مصطفى الحجي؟ لا، ام يعرفون الجماعة ام شنو، ام الانس على قولته، بس لا يا مو ام الانس، ام شو اسمه. ام الجور. اي فهمتوا؟ فهناك جنست من ذينا على اساس هناك صرت من ذينا، قلت والله يجي من الحشد الشعب ويجي من سرايا السلام ويجي. ثقب علي الكرار، انت اذا صدق زلمة لو بخير كان رجعت هنا للبصره او للعراق، مثل ما نقول وين بمحافظة، باي محافظة بالعراق ردوا وقول انا رجعت. ثقب علي الكرار، ما نطلع لك زلمنا وحق منحر الحسين. طلع وايد تكافئ عليك. طلع جهاننا او نسواننا تكتلك بالنعال. ثقب علي، وانت واحد فد فارغ بشكل افرق من عندك ماكو. إيه، مصطفى. Okay، افرق من جيب الوراس اللي حاليا موجود. Okay، وجه اللي يضرط يا اخي، اذا طبخ سرسره ولا تلط على شنو وجهك انت مال تشريب تخربه باليوتيوب. ليش؟ ليش يا اخي ليش كفرتونا وكرهتونا حتى باليوتيوب؟ هسه عندك ابو علوش همين المزنجر يا اخي. إيه، بقرعه. عرفت. بقرعه. عاطل، ثقب علي عاطل، ولا اقول لك واحد استغفر الله رب ويتوب اليك. بالنسبة ها قمر حيدور نسينا ما إيه، قلنا. قمر، قمر. حك، حك. قمر قمر. بس هاي الصفحة حكنا، هاي الصفحة شوي غليل بيها. غليل، ها؟ ايه. ايوه. علوش. لا. علوش. ايوه، بالنسبة مثل ما قلنا لك مصطفى الحج، كرشك مال الوحدة حامل عليها تاسع يا اخي، ليش تخربه باليوتيوب؟ ابو العراق. ها والله وانا حجي، وانت بشنو صرت حجي؟ بيا ملهي، بيا قهوة، بيا بار، وجهي يضغط لو مثل تارا فارس اليوم كلش لاطش. Okay، راح اجمع الكل، تارا فارس وابو علوش وعندك مصطفى البن تشرشي العري، اقول لك زين ما جاوزت، ما كملت زين، ما عرفته مو؟ اي المهم، فانتم شنو مستقبلكم بالحياة؟ شنو تريد تاسسون اصلا؟ شو تارا فارس انطوها ملكة جمال بغداد يا اخي، خشمها بشم، okay، خشمها مبوض، ثقب علي الكراري. صحيح. وجهها دعاية مال لعبان نفس يا إي اخي. والله. شنو خليتوها ملكة جمال بغداد؟ لا حد يقول مضغوط من عندها، ما شايف لكم ترى بشر ينضغط من ابو بريص. ايه. Okay؟ مصطفى الحجي بالقندره. ابو بريص مقطوع ديله ومطلق صار له 3 ايام يا اخي. شنو الدعايات اللعبان نفس تنزلونا؟ لو تلبس للقميص مالتهم سويت لي هيجي، ها شنو هو قميص واشار على المطار، رحمة ربك يا اخي. شنو انتم؟ شنو بشر؟ لابست لي هنا لا يلا وتشوفوني والله انا كل شيء مقدمه للعراق، مثل شنو هو اللي ماسس انت واصدقائك اللي group مالتكم تقولين شنو مقدمه للعراق؟ تقول والله النازحين قدمت وقدمت هيك وهيك وهيك، شو قدمت؟ شو جريدة طفر من يمك wow تسوين هيك واجل يضغط تطبقين ذن براسنا، okay؟ طبعاً. ترى حتى بايلينهن مثل ما نقول، okay؟ فلا ترجعين تسوين هاي السوالف تعبانة وعلى اساس انت ملكه جمال بغداد. لا ثقب علي كرات الحين فدوى كلمة بغداد. اي والله. بغداد ام الشهداء وكل انطت شهداء يا ابو شهداء، شا الله خذ ذولي ما ياخذك انت مخليه المن باقي يا اخي، المن وجهك مال شو اسمه تخربينه بالجمال على شنو يا اخي؟ وخليها بعلمك ترى مو من شو اسمه، مو من الله هذا جمالك انت هسه حاليا موجودة به. لا ثقب علي الكرار، هذا كله عمليات تجميل. شفت خشمك اكبر من خشمي، ولا انا خشمي هيك هالكبره، بالجرس. بس انا خشمي اصلي. متعصب هاي، متعصب متعصب. بس انا خشمي شنو ختمه بالهايشه اصلي، okay؟ انت شنو خشمك؟ خشمك هيك بيك مواقع. متعصرف احنا ابو علوش. اي فخشمك مصطفى هيك. القندرشي. نعم والله على عمليات التجميل اللي صورت اياها وصرتي هيك شوي، يعني ها وجهك يساعد ينطلع بيك للتواليت، يعني مثل ما نقول هيك يعني. هيك يلعبون مالاتك هيك. لا. هيك هيك. لا حول ولا هيك هيك مصطفى الحجي علوش. لا حول ولا لا لا تتجاوز هيك. ومثل ما قلت لكم، عندك ابو علوش. ابو علوش شنو مستقبل حياته؟ مستقبل حياته ابو علوش طلع واحد عاطل وفايخ وراكض، okay خيل حمزه، يعني كم الف عطى المليون. هذا ابو علوش. ابو علوش شنو يريد ياسس بالحياه؟ يريد ياسس، يقول انا بنت رقيه ملكه جمال شو اسمه العراق، ولا هي حتى ما اسميها ملكه جمال الركن. والله طبعاً ايش كل اللي اسولك. ملكة جمال ركن ما اسميها. يا اخي شنو انتم؟ شنو الغباء؟ موهبة يا اخي، يوميا طالع لنا واحد عار باليوتيوب. وبالنسبة لذول المضاغيط اللي يردون علي واللي يصنفون علي، شنو انت يعني شنو وين تريد توصلون؟ تصنفون عليه وفد شيء، بس اريد تصنيف بيه خير. كل تصنيفكم ما بي ربط. اي والله. ما بي معنى، اريد شيء شافص بيه، اريد شيء محاكي بيه مو حلو. وذيك الساعة صنفوني okay، وما مهتم لكم ابد. يا اغبياء، اكبر راسكم نرد عليكم. صبر الحجي. وبالنسبة ترى ما عندي غير صفحة. الرضيعة هيك سوي هاي الرضيعة مصور الحجي. وبالنسبة خل اقول لكم على الفيس، الفيس ما عندي غير جوجو شرس، okay، اللي مثبت بيها لحية وشعر فاتح فتحة منها بشعري وطالع بس عاجبني مرفوع، بس اوقف لك بس. هذا عندي هاي الصفحة والصفحات كل المولية، طبعا اكو بيهم يشوفون سمعتي، واكو بيهم يعني اخوان وتاج راسهم معجبين على راسي خلهم والله مخلين صورتي.